نتعلم إنه التمر المحشي بكريمة قشطة البندق ما هي أساسية، ويجوني حقين الدنيا سودة والقيامة حتكون خلاص وحنموت. هل حتديرك الأزمة ولا أنت اللي حتديرها؟ أو بالعامية حتسوقها ولا هي اللي حتسوقك؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم فاطمة الجاوي في سلسلة ما الذي كشفت عنه الكورونا. هذا الجزء راح يكون الجزء الثاني. اللي ما شاف الجزء الأول يروح يشوفه. هي صحيح أزمة، بس نظفت أشياء مرة كثير وخلتنا نصحى من سباتنا العميق. تلاقوه هنا في الرابط. وكمان ضروري تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس عشان تجيكم التنبيهات بكل شيء جديد أنزله لكم. مع إنه زي ما قال البعض هي خاربة خاربة وخسرانة خسرانة، وبما إنه نكت عليكم في الجزء اللي فات أنا المادة عندي متأثرة بسبب أزمة الكورونا. في هذا الجزء إن شاء الله راح أتكلم معاكم عن كيف نستفيد من الأزمة ونطلع لنا بحبتين حلوين. يعني في تطبيقات عملية حتفيدني إن شاء الله وتفيدكم وتفيد اللي حولكم. فروحوا جيبوا شاي، قهوة، مكسرات، فصفص، أي حاجة، ويلا نبدأ الحلقة. أول شيء أبغاك تستثمر في نفسك. أنا عارفة إنه في بعض الناس بدأوا دوام، وفي ناس يداوموا بس من البيت، وفي ناس زي حكايتي اللي هم لساتهم ما يداوموا. ففترة الحجر هذه فترة رهيبة إنك تستثمر في نفسك. قبل لا تقول إنه أنا فاتني القطار وإيش أستثمر في نفسي وإيش ممكن أسوي بلا بلا بلا. أعمار أمتي ما بين 60 و70، فإذا الحين أنت عمرك 35 سنة وحتقدر تقول الجملة هذه، فأنت كده عزيزي ضيعت على نفسك تقريبا 35 سنة من غير ما تستثمر في نفسك. إيش يعني تستثمر في نفسك؟ هل والله قصدي خذوا دورات، خذوا شهادات، خذوا مدري إيش؟ أنا ما مانع، it's nice، بس ممكن تكون استثمار في النفس على هيئة صفة تبي تتعلمها في نفسك. زي مثلا أنا عندي مسألة الالتزام والانضباط، بحاول أطور هذه الصفة في نفسي خلال فترة الحجر هذه. وبالنسبة للانضباط أو الالتزام، أنا دايما أسأل نفسي ليش أنا أصحى الساعة الفلانية عشان أروح للدوام، بس مستحيل أصحى الساعة الفلانية هذه عشان أبغى أسوي شيء لنفسي. أستغل ظرف إنه حاليا ما في قوة خارجية تأثر عليكم، قصدي العمل، المدير، الأصحاب. في ناس باي ذا واي معزولين بعيدين عن أهلهم، يعني ما في أحد مؤثر عليهم. أنت المؤثر الوحيد على نفسك. فكر كيف تستثمر في نفسك أو كيف تدف عجلة التنمية تبع نفسك. ما نبغى نستنى لما يجي أحد يقول لنا والله أنتوا لازم تكونوا أعضاء فعالين في هذا المجتمع ولازم تدفوا عجلة التنمية. إيش عجلة التنمية تبعك؟ استثمر فيها. الوقت مرة مناسب. بما إنه الكورونا أثبتت لنا هشاشة مفهوم الأمان الوظيفي اللي عند الكثيرين من الناس. أنا فاطمة الجاوي أعرف الأمان الوظيفي إنه أن يكون لكل أحد فينا القدرة أو القابلية أن يدر لنفسه دخلاً من مجهوده الخاص، لا يتأثر بأحد ما ولا يتأثر بالأزمات. حدد قيمتك السوقية. إيش يعني؟ أنت كفرد إيش تقدر تقدم للسوق؟ الإنتاجية عندك. لو عمل أحسب ساعتك في العمل بكم، لو خدمة أحسب خدمتك بكم، لو منتج أحسب منتجك بكم. وإذا اوريدي عارف ومحدد قيمتك السوقية بسبب الأزمة هذه، لازم تشوف إذا قيمتك السوقية انخفضت مع الأزمة، ارتفعت مع الأزمة، إيش اللي تغير فيها وكيف تواكب التغيرات. إذا أنت للآن مش راضي عن نفسك، حط لنفسك مجالين 3 أنت مهتم فيهم وكيف ممكن تستعد أساس تكون مرشح جيد في هذه المجالات. إيش الوظيفة اللي ممكن تكون يوم من الأيام حسدت صاحبك عليها أو قلت يا ريتني أشتغل الوظيفة هذا، وقلت أوه يا حظكم وظيفتكم مرة حلوة. إيش الدورات أو الشهادات أو الخبرات اللي أنت تحتاجها وحتخليك مرشح جيد لهذا المنصب أو هذا المجال. سوي دراستك الخاصة بالمجال اللي أنت مهتم فيه، مثلا مساوئ، محاسن، عيوب، أسعار، منافسات، بلا بلا بلا. ممكن المجالات اللي أنت مهتم فيها تتطلب منك إنك تتعلم علم جديد، ترجمة، برمجة، إدارة، أي شيء كان. ومش شرط إنك تدخل الجامعة وترجع تعيد سنينك وتدرس من جديد. أنا مرة ضد الفكرة هذه. أنا أؤمن إنه في أشياء مرة كثيرة الواحد ممكن يتعلمها عن طريق التعليم الذاتي. استغل فرصة الحجر المنزلي، إنه كثير من الدورات نازلة أسعارها وفي دورات مجانية.
أبغاك تطلع من الفقرة هذه وإنت تفكر في فكرة كيف إنه ممكن إنك تطور من نفسك بشكل إنه يدخل لك دخل مستقل ويحقق لك الأمان الوظيفي. من الضروري في فترة الحجر هذه إنك تتعلم تسوي ميزانية شهرية، سواء بورقة وقلم أو يا كثرة تطبيقات إلا على الجوال. إذا تعرف تسوي ميزانية شهرية مرة حلو. جاء الوقت دحين إلا تحسب يور نت وورث أو صافي قيمتك المادية. طلع الأصول اللي عندك واحسبها، ذهب، كاش، عقارات، أسهم، عملات أخرى. أعرف كم عندك وإيش لك وإيش عليك بعد تحصيل الديون. عرفت كم قيمتك المادية؟ مرة جميل. أحسب أساسياتك حقت أبو 6 شهور، كهرباء، إيجار، موية، سوبر ماركت وما إلى ذلك. إذا أنت كنت أول مرة تسوي ميزانية وما عندك خلفية عن ال6 شهور، ممكن إنك الشهر الواحد هذا تضربه في 6. طبعا حاليا إحنا بنسوي إقصاء للبنود الإكسترا أو الرفاهية، زي عندنا السفر أو مثلا الستيل مقفلين زي الصوالين والحلاقين. رمضان والعيد السنة هذه خلونا نتعلم إنه التمر المحشي بكريمة قشطة البندق ما هي أساسية، وهذه مثال على الأشياء الإكسترا. للبعض منكم راح يكون الموضوع هذا kind of disappointing، بس it's okay يعني don't worry about it. أهم شيء إنك عارف دحين قيمتك المادية كم تساوي. ومع الحجر هذا أغلب العوائل متواجدين مع بعض. أنا أشوف إنها فرصة جدا جيدة لتقييم علاقاتك الاجتماعية. ممكن تطلب من الناس اللي حوالينك، أهلك، أمك، أبوك، عيالك، إنهم يقيموا شخصيتك الاجتماعية وينتقدوك ويعطوك حلول كيف ممكن إنك تكون أفضل معهم. أيضا الكورونا أفضل وقت للسوشيال كلينزينج والسوشيال ديتوكسينج. أكيد للأسف سمعتوا إنه حالات الطلاق والعنف الأسري مرة ارتفع خلال فترة الحجر. واحدة من أهم الأشياء اجتماعيا اللي تسويها في فترة الحجر إنك تحدد العلاقات السامة اللي حوالينك. واحد كل ما تكلمه يتنمر عليك أو ينكد عليك أو يبتزك عاطفيا أو يعصبك أو يعطيك طاقة سلبية أو بس يتشكى يتبكى، هذول ناس أنا بالنسبة لي شايفة إنه ضروري نتخلص منهم. حدد مين الناس اللي لو عملت لهم بلوك لشهر كامل ما تفتقدهم ولا يفتقدوك. حدد مين الناس اللي طوال الفترة هذه أو الأزمة هذه ما افتقدوك ولا شيكوا عليك ولا جيت في بالهم، مع إنهم ممكن يكونوا عارفين ظروفك، حالتك النفسية، حالتك الصحية وما إلى ذلك. في نفس الوقت حدد مين الناس اللي ما تقدر تستغنى عنهم، أو الناس اللي تكلمهم كل يوم، أو الناس اللي دائما يسألوا عنك. أيضا وقت الحجر فترة مرة مناسبة لأنك تعمل ريكونكت، إعادة اتصال. ممكن تكلم ناس من زمان ما كلمتهم، فيس تايم ناس من زمان ما شفتهم وما إلى ذلك. نفس الشيء طبقوه على مواقع التواصل الاجتماعي. نفسيا ضروري تسأل نفسك مين يأثر على حالتك النفسية والعقلية، your mental being. مين اللي دايما طفشان من نفسه almost حيستخف بسبب الفضوى والفراغ. أسأل نفسك مين يحدد شعورك تجاه نفسك وتقديرك لذاتك. في ناس العزلة الاجتماعية أثرت عليهم بشكل هم بنفسهم ما تصوروا. للأسف شخصيا أعرف ناس بسبب العزلة الاجتماعية هذه فكروا بالانتحار، وهذا lot of suicidal thoughts. في ناس اكتشفت إنها أبدا ما تقدر تعيش لحالها، وأحد الأسباب هذه إن دول الناس دائما يدوروا رضا الآخرين أو seeking approval، سواء من زملائهم أو من مدراءهم أو من الناس اللي يقابلوهم. أي شيء ممكن يسووه في الحياة ما يسووه عشان نفسهم، بس عشان رضا الآخرين. إذا لبس يلبس عشان يبهر فلان، وإذا حطت مكياج تحط مكياج عشان تبهر علان. دائما تلاقيهم يبغوا مديح وثناء وتعليقات من الآخرين. فلما صار الحجر المنزلي وانحرموا إنهم يسمعوا دي الأشياء أو يحققوا رضا الآخرين، صارت لهم الحالة هذه. لاحظ نفسك لما تجلس مع أهلك أو اللي حوالينك إيش المواضيع اللي دائما تتكلم عنها، بالذات اللي يشتغلوا روبوتيك جوبز أو الوظائف اللي تتطلب منهم إنهم يسووا نفس المهام في نفس الأوقات كل يوم كل أسبوع ولمدة
5 10 20 سنة، لدرجة مخلية ذكائهم وتفاعلهم مع الناس ما يتعدى محيط عملهم. هذول الناس حكاويهم ما تتعدى المدير، مشاكل المدير، مشاكل المشرفين، الرواتب، العمولة، زحمة الطريق، غيرة الزملاء. ما في شيء يتعدى الشغل. بما انه دحين ما في شغل فتلاقيهم مملين جدا، ما هم لاقين شيء يتكلموا عنه، او انهم يعيدوا نفس الاسطوانة اللي كانوا يسمعوكم هي. الوظيفة للأسف هي السلوة الوحيدة لكثير من الناس، وهي المحور اللي تدور عليها حياتهم. إذا حابب تتأكد من دي النقطة في نفسك أو في الآخرين، طريقة تعريفك بنفسك. إذا أحد سألك أنت مين، هل راح تعرف عن نفسك بمنصبك أو بالشركة التي تنتمي لها أو بوظيفتك أو براتبك أو أي شيء ينتمي للوظيفة، مش شيء مستقل عنها. الدليل الثاني صورة البروفايل تبعك. إيش حاطط في الواتساب؟ إيش حاطط في الفيسبوك؟ إيش حاطط في الانستغرام؟ هل الصورة الموجودة هي الصورة اللي أنت فيها باليونيفورم، أو أنت في مكتب الدوام، أو أنت رايح للدوام؟ حدد قوة تأثير الوظيفة على شخصك. دائما أسأل نفسك، هل هذا شخصك أو الشخصية أو الكاركتر اللي فصلوا لك الدوام؟ وضروري إذا كانت الوظيفة مؤثرة عليك بشكل سلبي إنك تفصل نفسك عن هذا التأثير. زي ما قلت في الفقرة الاجتماعية، ممكن تطلب من أهلك إنهم يقيموك في شخصيتك. يمكن واحدة من الأشياء اللي تظهر عندك إنك متنمر مثلا، يعني ضروري تشوف من فين جبت هذه الصفة. يمكن من الشغل، يمكن مديرك يتنمر عليك، يمكن زملائك يتنمروا عليك، يمكن طبيعة شغلك مخليك شخص متنمر. في جملة سمعتها مرة كثير في فترة الحجر، اللي هو نبغى نرجع لحياتنا الطبيعية، أبغى أرجع لحياتي الطبيعية. أسأل نفسك إيش هي حياتك الطبيعية؟ هل حياتك الطبيعية هو إنك بعد ما تخلص من العمل تطلع مع الشباب بعدين تلعب بلوت، تنام متأخر، تصحى الصباح متأخر، تلحق على الدوام، وهذه الدائرة تسويها إلى ما شاء الله؟ أو ممكن حياتك الطبيعية تكون حياة الهوايات، حياة السفر، حياة الحرية إنك تروح وتجي. أو ممكن حياتك الطبيعية تكون بشبكة الدعم الاجتماعية، زي ممكن إنك تشوف أهلك دائما أو أصحابك أو زملائك. الوقت هذا أنسب وقت إنكم تتعلموا تصاحبوا نفسكم وتستمتعوا بنفسكم في حال وجودكم مع نفسكم. فكر لو أنت معزول مع نفسك في كهف، إيش ممكن تسوي عشان ما تحس بهذه الوحدة وهذا الطفش والزهق؟ أدري إنه في كثير حيقول يا الله يا فاطمة من جدك أنت قيم نفسك ماديا وسوقيا، والناس بتموت وحالتنا حالة، ويجوني حقين الدنيا سودة والقيامة حتقوم خلاص وحنموت. الرسول صلى الله عليه وسلم يقول إذا قامت على أحدكم القيامة وفي يده فسيلة فليغرسها. وإحنا ترى بسبب الأزمة هذه خسرانين خسائر مرة كثير، وراح وقت مرة كثير، وقت ما يتعوض، والوقت زي ما انتم عارفين عمر. فلا تخلوا نفسكم ضحية للأزمة. فكروا إيش ممكن نطلع من هذه الأزمة بمكسب. ممكن إنكم تسووا نفسكم كتالوج أزمات، يعني لا سمح الله الأزمة هذه نفسها تكرر في المستقبل، قالوا إحنا أوريدي عندنا داتا نعرف كيف نتعامل مع أزمات زي كده. فمو شرط إنه يكون الكتالوج هذا بس لك أنت، ممكن لك ولعيالك. آخر كلمتين عندكم، هل حتديرك الأزمة ولا أنت اللي حتديرها؟ أو بالعامية حتسوقها ولا هي اللي حتسوقك؟ أنا كمان مرة مهتمة بالتطويرات والتحسينات، إلا في ناس أضافوها على حياتهم أوريدي، أو شايفين إنه بمجرد ما تخلص الكورونا راح يسووا أشياء مرة كتير بغرض إنه يحسنوا حياتهم، لأنه وقت الكورونا بانت لهم أشياء مرة كتير ما كانت عجبتهم. اكتبوا لي تحت في الكومنتات إيش هذه الأشياء ممكن تكون: بيت أكبر، شهادات أكثر، لغات أكثر، ثلاجة أكبر إلا يكون معكم. لا تنسوا تتابعوا باقي أجزاء السلسلة. إذا عجبكم المحتوى لا تنسوا تسووا لايك، شير، سبسكرايب. I love you so much. Take care, stay safe, bye.